محمد. هلا ميشو. okay، عندنا 4 اسئلة كل واحد بربحك مليونين ليرة. هيدي نوسة عيطي لها. نوسة، الامارات العربية المتحدة، الامارات، دبي، ابو ظبي، كم امارة في بالامارات العربية المتحدة؟ عندك دبي، عندك ابو ظبي، عندك عجمان. 7. 7، 7. طيب هديك الساعة ساعدتي حدا انت ومارقة وفليتي ورجعتي جيتي هلا. ساعد الكل. معنا مليونين ليرة بالجيبة هلا، بنكمل او نوقف؟ نكمل. بنكمل؟ صرنا بدنا ناخذ رأي اثنين، ما فينا. بنكمل. بنعيط لنوصل ثلاثتنا، نوصل؟ كثير هي، هذا من الأسئلة اللي كثير هينة. الكيلوغرام هو 1000 جرام. مزبوط. مزبوط. الكيلو شو صرنا عم بفكر؟ صرنا هيك جيب لك calculatrice؟ مزبوط. الكيلو 1000 جرام. جرام. الطون كم كيلو؟ طون عندك مفروض 1000، عندي أقل. لا شو؟ لا خلص 1000. 1000؟ الطون 1000؟ 1000 كيلو. ولا سمعتون عم بيقولوا لكم 1000؟ الطون 1000 كيلو. أكيدين؟ مين أكيد؟ مين أكيد سلامة أكثر؟ أكيد. 1000 ولا 1100؟ لا 1000. لا أكيد مش 1100. 6 مليون ليرة صاروا بالجيبة، بنكمل ولا بنوقف؟ خلص شو بدك؟ هلا يلا بلشت بالإغراءات. خلص بنوقف. دعانو stop. نوسة تعي تعي تعي، ما بدها تجي نوسة، ما بدها تعطيكم، بدها تكمل لثمانية.